السلام عليكم. وعليكم السلام. أمدرة دابا سالا النهار، بغيت نسمع واحد التقييم مختصر في هذه الليلة والنهار اللي دوزنا، وبالنسبة لهذا التدريب وشنو هي اهم المسائل اللي استفدتوها في هذا التدريب، واللي كتشوفوا القواعد ديالنا انها واش ولات قادرة على انها تكون يعني تتصرف التصرفات المناسبة، يعني في الاوقات ديال يعني في اقوى اللحظات قسوة. وهذا الحمد لله ما كنتمناوه انه يحصل شي نهار ولا يحصل لاي واحد. دابا بغينا نعرفوا تقييمكم وبدون يعني وبكل تجرد. اولا تحية كشفيه للجميع، تحية الناس ديال كشفيه الحسنيه المغربية في المغرب كامل. كما كتشوفوا اليوم راه غنحاول نعطيكم واحد التقرير مفصل على الدورة التدريبية الاولى ديال الكوارث الطبيعية اللي خداها فرع طنطان. المهم داز هاد الدورة التدريبية او هاد اليوم التدريبي على احسن ما يرام في احسن الاحوال. كان الجو مناسب للتدريب، عاون الجو، وحتى الطلائع اللي خرجوا في الليل كانوا وجدوا لنا المكان او كما كنقولوا ساحة الملعب وجدوها لنا مزيان. كنهنئهم وكنشكر هادوك الطلائع اللي ضحاو بوقتهم وبنعاسهم وبالتعب ديالهم وجدوا لنا هاد. شكرا. بالنسبة لقايده ايمان، شنو التقييم كنتي يعني الخاص، وشنو الحوايج اللي شفتيها اليوم واللي كتقولي انك قدرتي تستافدي منها فعلا؟ المهم تحية كشفيه للجميع. بالنسبة لي اليوم جينا دازت الرحلة على ما يرام. بالنسبة للاطفال استفدوا بزاف من هاد الاسعافات الاولية والتداريب اللي خداوهم اليوم، وكنشكروا كذلك القادة اللي كانوا ساهرين بالليل والنهار انهم يوجدوا جميع المستلزمات اللي غادي يحتاجوهم الاطفال باش يتدربوا على هاد التداريب. وبالنسبة لينا حنا كنا محتاجين هاد التدريب سواء القادة سواء الاطفال، والحمد لله خدينا التجارب وكل شيء يعني مشى حامل معاه معلومات باش يستافد مرة اخرى في معسكرات او الى وقع في حالات اخرى. والمعسكرات كذلك الفايته كنا يعني محتاجين هاد التداريب، ودابا الحمد لله استفدنا منهم باش مرة اخرى نكونوا اكثر جاهزين ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. وبالتوفيق ان شاء الله، وشكرا. شكرا.